جانا واحد ال commentaire بان راه قال لك زعما راه وقت ما كانت مشينا نشوفو العودان تماكا ما كاين حتى شي واحد. هذا راه petite ville، فهمتي؟ انا بنادم جامع راسو وصافي، هادشي اللي كاين. خدمة، الدار، كيمشيو لشي بلايص معينين. راك شي يعني راه بحال واخا هادي راه petite ville، هادي راه ماشي، شوف العمارات اللي راه ماشي شي قرية ولا، فهمتي؟ وكاين petite ville، town كما كيقولوا، ولكن يا الصراحة راه فهمتي هذا endroit calme، هذا فهمتي très calme، سبحانك يا جليل. المهم calme لدرجة باننا راني جيت من المغرب واحد الايامات هادي، راه قلتها لكم، و سبحان الله شحال وانا par exemple بغيت نقول لكم انا شحال وانا باغي ندير فيديوهات، وسبحان الله بديك ال négativité و stress وداك الشيء كامل بحال داك الشيء كيخليك لتحت. ومنين جيت هنا سبحان الله، شوف انا جاي بوحدي وعزري وداك الشيء كامل، وخصني نمشي نتقدى ونطيب، ورغم ذلك بحال سبحان الله فهمتي le temps ديالي مبارك، فهمتي بارك ليا فيه. خصني انا اصلا انا كنبقى قاعد فهمتي خدام بارك النهار كامل في l'ordinateur، خصني نتمشى، زاد عندي le poids وداكشي كامل. والله هذاك الجهد باش نمشي نتمشى، ولو عارف بان راه هادشي يقدر يتسبب لي في شي امراض خطيرة، فهمتي؟ الكبده ديالك كتشحم، القلب ديالك الله يستر، السكر، اي حاجة، راه داكشي اللي كاين دابا. انا كنهضر معكم راه ماشي عندي 20 عام دابا، راه في الربعينات دابا، فهمتي؟ غدير ها وها وها، تمشي عند الطبيب يقول لك صافي والله يحفظ. انت شوف هاد l'affaire راهي تبان، سبحانك يا جليل. شوف المهم شوف انا سبحان الله جيت هاد البلاصة déjà من فاس لهنايا. اولا النعاس ديالي تقاد، الماكلة ديالي سبحان الله فهمتي. انا كنت كناكل الماكلة ما كنحسش بها، كناكلها باش نبقى بحال تقول طوموبيل كتعمر فيها l'essence، فهمتي؟ كنت كناكلها باش نبقى عايش وصافي، باش نبقى فهمتي تكون عندي l'énergie باش ندوز النهار. الماكلة سبحان الله وليت كنتبنن فيها، كناكل كنحس بها صاحبي. النعاس ديالي هو هذاك. وانا البارح بالليل تعطلت كاع ما نعسش بزاف، كنت كنوض فاس قسما بالله، واخا كنعس 5 سوايع عيان. انا البارح ما نعسش مزيان، ولكن برغم ذلك فقت والله ما حس بالعيا. normalement انا راه في هذا الوقت دابا انا اش خصني ندير؟ خصني نمشي نتكا، وكنت فاس كنتكا في العشية، والله ما تكيت الحمد لله الا جيت كي. الا كنتو كتنتبهوا واحد يومين 3 ايام هادي انا كنت كنطلع واحد العقبة صغيرة، انا راني تقاليت واحد شوية الدراري، فهمتي؟ كنت كنطلع كنت essoufflé، وسبحان الله دابا شوية بحال فهمتي الامور غادا بشوية بشوية كتحسن. انا ماشي كنقول لكم راه صافي، راه كنقول لكم بان كنحس بان راه الامور غادا وكتحسن. le plus important راه ماشي غير physiquement، هو ال moral. بقيت كنفكر وهدرت مع المراة البارح، قلت لها شوفي هي بعدا اصلا تشكات لي على وحده ديما كتشكى عليها من الاقرباء ديالها. قلت لها صراحة غنميكي على هادوك هادي، وانا حسيت بما انا بعدت على دوك الناس négatifs، وليت سبحان الله فهمتي بحال وليت كنديها في راسي، كنديها في راسي، كناكل مزيان، كنعس مزيان، الافكار ديالي تا هما تبدلوا، وليت كنخمم لقدام كيفاش ندير انا باش نقدر نبني، كيفاش ندير انا باش نضمن لبناتي شي حاجة باذن الله، فهمتي؟ هادشي كامل بحال كان مغمى عليا صاحبي. الضبابه كانت النحس قسما بالله. ودابا انا اش كندير بعدا؟ اصلا ديك ال négativité انا كنختار بنادم مع من كنكون في المغرب. اضطريت بانني نتصرف مع شي ناس، وقلت لكم راني درت شي اصلاحات، واللي دار الاصلاحات في المغرب اليوم راني راه هاد المشي هادي راه طولتها انا. شوف سبحان الله صاحبي، واه. واه حق الرب، طوبى اللي عنده شي ارض هنايا ولا حتى في المغرب والماكله ديالو هو اللي كيزرعها، طوبى ليهم اخويا. شوف اخويا، المهم اضطريت بانني نتصرف مع شي ناس، فهمتي، كتولي القضية فيها الفلوس والخدمة وهذيك، وستريسيت بزاف من هاد الناحية، وراكم عارفين خوتنا المغاربة كي دايرين، فهمتي، عارفين. المهم وانا نجيكم، انا ما كنسميش حتى من ناحية العائلة، ما نكذبش عليكم، هي اصلا فهمتي الواحد البراني تا الا غدرك ولا عيرك ولا سباك ولا ضرك، هذا براني هذا كيتسمى يقدر يافيكتيك واحد شوية، ولكن اللي كيافيكتيك le plus هما العائلة، مع العائلة صاحبي. ومع الاسف الشديد فهمتي بعد بنادم فهمتي بعد خطرات تسبب ليا في stress على والو. انا كنكون par exemple ما عندي فهمتي نهاري هو هذاك، كتهضر مع غير مع واحد في التليفون سبحان الله كيعمرك بواحد stress اللي انت لعلك واش خصك شحال وانت اش كدير باش انت تفرغ هذاك stress اللي ما دخلوه فيك، داك الاناء ديالك اللي عمروه فهمتي. العالم الله واش خصك تنعس مزيان، واش خصك الله اعلم اش يطرى لك باش انت الله تخوي راسك وتولي في واحد niveau normal، وانت اصلا كتلقى راسك بان راه stress ديال الخدمة، stress ديال الدراري، stress ديال سير برا، الطوموبيلات، طيط طيط، هذا بغي يزرب عليك، انت حاضي ما فهمتي، خارج برا عندك هذيك يخطب التليفون فهمتي، وعاد كيجي هذاك انت ما كتجي تخوي هذاك الاناء ديالك انت حتى كيجي واحد اخر يعمروك وانت غادي. انت شوف صحاب الاسئلة، والله يرزقنا ويرزقكم فهمتي شي حاجة بحال هكا. هاد الاسئلة هذا عرفتي هو الاسئلة هذا الضرب هذا هو اللي فيه الشفاء هذا، خلينا من داك العسل اللي كتشريو من نعم الله منين، واش عسل بعد هذاك فهمتي، دير داكشي راسك. مهم بما انا بعت على الخرا كامل حاشاكم فهمتي، حسيت براسي بانني دابا رجعت الاصل، وليت productif، اي وليت productif الحمد لله. وانا ال message ديالي قبل ما اي واحد، انا عارف انا ماشي دابا غادي نتختص دابا، غنختص دابا هاد le banc هذا ان شاء الله غادي نجي مع شي ساندويش هذا نريح فيه، وانا كنتفرج في المناظر الخلابه. بعدا نقول لكم واحد الحاجة، انا اللي بعدا اللي شحال وانا ساكن في المدن فهمتي، ورزق لي الله هادي، الا قدرتو اخويا تمشي تبعد على المدينة بواحد شوية ودير واحد la marche في شي بيئة طبيعية هذيك، بالنسبة لهادوك اللي في المدن بحالي انايا، حق ربي هادشي دواء ال moral ديالك فهمتي. غادي نقولها لكم، هادي انا نحاول يوميا نمشي شي بلاصة اللي بعدا فهمتي، ماشي عندك اصاحبي حتى السما ما كتشوفهاش اصاحبي، العمارات دايرين بك، لا الشمس كتشوفها ولا قمر ولا نجوم، وهاد الطوبيس ها هو كيبخ عليك الدخان ديالو، خلينا الله يرحم الوالدين فهمتي. الا الواحد يقدر يخرج على المدينة يجي شي بلاصة يتمشى فيها، ياخذ l'énergie ديال الشجر ديال النبات كامل فهمتي، بحال الطاقة هذه الاكسجين pur كيريسورسيك. باش بغيت نقول لكم، حنا دابا انا بديت كنهضر على منين جيت هنايا، من قال لي داك صحاب la fibre. انا عارف بان خوتنا راه عارفين اللي كاين، شحال من واحد ما عارف، ولكن لعل شحال من واحد راه ما عارفش. انا كنهضر لهادوك اللي ما عارفينش، واللي عارفين لعل هادي تكون ذكرى اخرى باش نقول ليه شوف زيد الامام. انا ما بغيتش نكون مختص غير في داكشي تاع l'immigration تجي هنايا والحرايق ولا لا فهمتي، ولكن الواحد الا بغى تاخذ شي قرارات في الدنيا، الا بغى واحد ياخذ قرارات خص يكون ناضي، خص يكون عنده stress فهمتي. خص يكون قوي، تكون عنده العزيمة، تكون عنده الثقة في النفس. ولا كنتي في هاد l'optique هذا، انت سواء عندك اي projet عندك، فهمتي؟ انا دابا راه ساكن في المغرب، واحد خلى لي واحد البارح خلى لي واحد ال commentaire، قال لي راه، قال لي فين انت؟ قلت له انا في الولاية اللي فيها. قال لك انت راك ما بغيتيش تقول لي exactement فينك، ما بغيتيناش نعمروا عليك. اش تعمر عليا؟ تجي عندي انا الفاس ودوان فاس، انا جي عندي لتماك وسكن، وكازا ود الحي. اش تعمر عليا من هاد البلاد ديالي؟ لا، فهمتي؟ غير حنا تعلمنا بعدا في برا اصلا، فهمتي؟ الواحد ما كتعرفوش، ماشي تقول لي انت، فهمتي؟ انا هادشي اللي تعودنا. انا قلت لك الولاية هذا اش مسوق، جي انت اش غادي تجي هنا، اش غدير كاع تعمر هنا؟ جيو عمروها. بغض النظر دابا خلينا نرجعوا لداكشي. انا ال commentaire جاوبت عليه باش قال لك انت راه هو راه داك ال message كان négatif، وفيا انايا ما نقول ليه، فهمتي؟ من واحد الجهة هذا انت كيتهمك بانك ما بغيتيش، انت ما باغيش الخير لبنادم اخرين. واش بعدا الالمان فيها غير هاد البليده هادي، فهمتي؟ ولا كانت اي حاجة انت بغيتي ديرها راه حتى واحد ما غيجي بينك وبينها، بشرط واحد، بشرط واحد، بعد على بوزبال، بعد على اللي كيشكي، بعد على كيجرك، فهمتي؟ انت غادي في واحد المسيرة وواحد كيشدك، فهمتي؟ كيتقلك ديك المسيرة ديالك، المشية ديالك كيتقلها لك ولا كيحبسك بتاتا. بعد عليهم اللي كيتشكى عليك باش ما كان، فهمتي؟ هذا اصلا كيكون ما حامدش الله، فهمتي؟ لا، وعندك راه كاين اللي عنده مسكين مشكل، ومرة مرة يجي عندك هذا كتعرفوا بان راه هذا راه ماشي، فهمتي؟ هذا ماشي شي حاجة كيديرها يوميا، هذا vraiment طرا ليه مشكل وبغى يخوي القلب ديالو، ما كاين حتى شي مشكل يجي يخوي القلب على القلب ديالو، خاصة حنا بين الرجال، وتصنت ليه وتعطيه شي نصيحة باش هو يزيد الامام. لا، ما كاينش مشكل، ولكن هذا اللي كتكون عنده عادة، هذا كل يوم عنده شي حاجة، كل يوم. انا كيبان لي انا لعل صحاب جهنم وما كيتشكاوش بحال هكا، كل يوم هادي افعل ليا وفعلوا ليا وطرقوا ليا، هاد بنادم هادشي هذا غدير حاجة وحده غادي تميك عليه، غادي تميك عليه. انا قسما بالله الا شوف نقدر نعيش في واحد البيئة، فهمتي؟ وما نخلص حتى شي ريال، فهمتي؟ واحد la maison familiale عندنا، وبما كاين شخص واحد اللي كيتسبب ليا في ال négativité، قسما بالله الا بعد كاع المدينة كاع، فهمتي؟ ولا علي انا الا ما مشيت نشوف des fois بعض الناس في la famille ديالي كنهضر معاكم على هذا الاساس هذا. علاش انا قبل ما نمشي كنولي نستريس؟ علاش؟ عارفهم غادي، فهمتي؟ الطرح ديال غيندموك، يخسر لك الطرح ديالك، يحرموا عليك، يحرم عليك، يحرم عليك. انت غادي نيه حسنه، ما عندك والو، ما لا جمل ولا ناقة، ما عندك حتى شي. انت غادي غير تشوف بنادم بغات ويدخل لك بواحد الباب، انت غتبقى تفكر او من اش درت، كيفاش انا دخلوني في هذا الشيء، فهمتي؟ انا بما هذا الشيء كنطبق، وقسما بالله الا كنطبقو مع la famille ديالي. وانا ما كنقولش لكم قاطعوا صله الرحم، لا، ديما تبقى يا شو. انا من هاد الناحية ما غاديش ننصحكم، على شحال واحد احسن مني من هاد الباب، ولكن انا اليوم حاليا كنقول لكم بان بما ان واحد شي ناس كيتسبوا ليا في stress ولو كاع في la famille ديالي ميك عليهم. علاش؟ ماشي من الباب انا كنكرههم اخويا، ما الله يحفظنا اخويا، ما بغيتيش شي cancer يخرج لك ولا يطرطق لك شي عرق في دماغك، ولا فهمتي تجيك شي سكته قلبية انت على، فهمتي؟ سبحان الله كاينين شي ناس الاختصاص ديالهم غير شي انت تكون اللي تكون، فهمتي؟ والله تيجيب لك تحت لعندهم. كتعار انا كعار، انتم راكم عارفين علاش كنهضر. هي la première وحده انا كنت كنطبقها مع la famille ديالي، فهمتي؟ هي الاولى، ودابا انا غادي نطبقها دابا مع اي واحد، اي واحد، اي موقع، اي شخص، اي انا غنشم هذاك حس هذيك ال négativité. انا كنقول شوف الله يرحم الوالدين، فهمتي؟ انا كيكونوا عندي المشاكل، كيجي عندي البنادم عاود ولا نقول الخوت انا بخير هنيتون، وهذاك الحمد لله، فهمتي؟ حنا الحمد لله، طرا لي طرا الحمد لله، داكشي اللي كاين. اش غدير دابا؟ بما ان وليت كنحسب راسي مزيان، مادام بعدت على دوك الناس، غادي انا واخا نكون physiquement تماك معاهم، فهمتي؟ اللي غادي يجبد لي داكشي غادي نهز التليفون ديالي وقيلا نقول اسمح لي واحد المكالمة عندي urgente، الله في راسك، نزيد في حالاتي. ولا شوف الدراري، شوف واش تتبقى ماشي من بنادم من الاخر. خويا الله يرحم لك الوالدين، انا راه فهمتي عامر بالمزيان، فهمتي؟ الله يعاونك في داكشي ديالك، ولكن فهمتي هاد المكالمة هادي غادي هاد الموضوع هذا انت كاع سير كاع عليه، فهمتي؟ غادي نميكو عليه دابا، وانا اصلا انا خصني نمشي دروك، هادشي اللي كاين. وهي اللي كنصحكم، بغيتو ديروا اي حاجة في الدنيا، فهمتي؟ à partir du moment نتايا بعدا الدماغ ديالك ناضي، الذات ديالك ناضي، راك تقدر تاخذ القرارات اللي تجعلك انت تزيد للامام، سواء بغيتي تخرج لبرا، بغيتي دير شركه، بغيتي تدبر على خدمة، بغيتي دير اي حاجة، تتزوج ولا اي حاجة، فهمتي؟ بعد على البنادم، فهمتي؟ انا positif ناشط، شحال من واحد تبارك الله، فهمتي؟ ضاحك ناشط، كيجي انت كتبقى معاه كيسولاجيك، فهمتي؟ هذوك هما اللي تبقى معاهم، واصلا شي واحد اللي ينفعك، اللي تنفعو وينفعك. الا كان ما غادي ينفعك حتى في حاجة، لا في الدنيا ولا في الاخرة، اش كدير معاه؟ اش كدير معاه؟ يلا اخوتي، من هذا الباب هذا راه حنا قلنا اللي علينا، نزيدكم حاجة من ناحية حتى ال motivation، الارادة، الحماس وداكشي كامل. الا بغيتي يكونوا عندك، خص يكون عندك الدماغ ديالك ناضي، الدماغ ديالك ناضي. واي فكرة شي كيما الواحد par exemple اللي كيبغي يبني شي دار، خص لابد ما تمشي عند المهندس وكيبلاني ليها، كتكون فهمتي كتكون عند الصورة قوة قبل كاع ما يدير ال plan ديالها، كتكون الصورة ديال الدار كتكون في دماغه، عاد ديك الساعة كيبدا. اي مشروع كان عندك، هنا اي حاجة انت خص تكون عندك، فهمتي، belief in yourself. انت كتشوف راسك بانك كتنفذ هذيك. انا كانت واحد الوقت كان كلشي ضدي من ناحية انا نمشي لبرا، كلشي كان ضدي، ولكن سبحانك يا جليل كانت ديما عندي هذيك الصورة ديالي انا غادي نمشي لبرا، قسما بالله. وانا كان كلشي ضدي، زعما كنت في شي situation لو كان بنادم يشوفني بقى يضحك عليا، ولكن هاد الصورة هادي اللي كانت في دماغي جعلتني انا نخدم لداكشي، وباذن الله داكشي تحقق. ونزيدكم كاع، كنت كنقول للوالده انا غادي نمشي لبرا، غادي نمشي لبرا وغندير وندير، بغيتش نقول هاد المسالة هادي، فهمتي؟ حمت لعل داكشي شي ناس غيسمعوا ما تعجبهمش هاد القضية هادي، مبغيتش نجرح شي ناس، وداكشي اللي طرا قسما بالله، فهمتي؟ بما ان كانت عندي هاد الصورة في دماغي هادي، وانا نقولها لكم، الا كان عندكم شي projet تكون عندكم هاد الصورة هادي. وشحال من واحد دابا في la motivation داكشي كامل، داكشي اللي كيقولوا قسما بالله الا انا طبقته وما عارف كاع داكشي كامل من عند الله. والثقة في النفس، و surtout هذاك الشيء راه الا جيتي تشوف راه في الدين ديالنا، الا كان عندك شي عشران شي صاحبك positif، قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام ذاك الحديث غفر لنا لنا ولكم، مع عقل غير يعني بالمعنى، قال لك الصاحب الزوين راه بحال مشيتي شي حانوت ديال الريحة كيبيع الريحة محل واحد، واخا كاع ما تشريش كتخرج فهمتي ريحتك زوينة. والصاحب الخايب بحال مشيتي عند شي حداد، فهمتي كيفاش؟ اش كيتراكم كتخرج عند الحداد، اش من رويح ولا اش من وسخ ولا هذاك الشيء اللي كاين. الرفقة مزيان، ولا كان شي واحد كيتسبب لك في اي stress، لكن من حقك تبعد عليه، من حقك، فهمتي؟ تا بغيتي تقاطعو السلام السلام، فهمتي؟ ما كاين حتى شي مشكل، وما تدخلش معاه في السياسة. خليك tranquille. يلا الدراري، كنتمنى بان هادشي غينفعكم. هذا نهار زوين الحمد لله، والو حنا كنتمشاو، نهاركم مبارك، فهمتي؟ وكما قلت لكم الثقة في النفس، وشوف بانك راك فهمتي اللي طرا لي طرا، راه كلشي غيكون هو هذاك ولله الحمد، فهمتي؟ كلشي غيكون هو هذاك. يلا الله يحفظكم.